صباح الخير. النهارده انا رايحه على البحر ونتغدى في اسماعيليه ان شاء الله. فحبيت ان انا من اول اليوم بقى تكونوا معايا. خلاص انا دلوقتي هنزل، احنا الصبح، وان شاء الله كل حاجه هعملها في اسماعيليه هتكونوا معايا. تمام. وان شاء الله نقضي يوم لذيذ، وانتوا كل حاجه هعملها، بحر، غدا، اي حاجه ان شاء الله هتشاركوني فيها. خلاص انا كده نازله اهو، هقفل الباب اهو وانتوا معايا. ان شاء الله بقى ايه، نقضي يوم حلو قوي قوي كده مع بعض، ونروح البحر ونتغدى ونتمشى ونركب الفلوكة وكل الحاجات دي كده بقى ان شاء الله هصورها لكم. يلا بقى هروح اركب العربية وان شاء الله اصور لكم الطريق كمان. يلا باي. كده بقى احنا داخلين اسماعيلية اهو، ده كده مدخل اسماعيلية. تمام. شايفين اسماعيلية جميلة ازاي؟ البلاد الهادية جدا الجميلة، انا بعشقها بصراحة يعني. بلد نظيفة وجميلة وهادية. انا قلت ايه، تكونوا معايا من البداية خالص كده وتتفرجوا، علشان في ناس ما تعرفش اسماعيلية كمان تيجوا بقى. اسماعيلية ما بينها وبين بلدي انا يعني لو عربية كويسة يبقى ساعة الا ربع، لو عربية لو عربية كده كده يبقى ساعة، ساعة وربع كمان عادي يعني. بس هي من البلاد الجميلة جدا النظيفة. طبعا هي من الأولويات كمان عند الرئيس يعني اسماعيلية، وعمل اسماعيلية الجديدة كمان. شايفين بقى النظافة والطريق وكل حاجة فيها بصراحة هايلة. اصور لكم لحد لما نشوف هندخل انهي بلاج كمان، لان انا مش مقرره يعني لحد دلوقتي كده، ما حددتش انا هروح انهي بلاج بصراحه يعني. نعدي بقى الحته دي كده. شايفين بقى الجمال، شايفين الطريق عامل ازاي. الناس اللي بتقول القوات المسلحه عملت ايه، القوات المسلحه عملت كده. الشباب اللي في الجيش والقوات المسلحه بتاعتنا ظهرنا هم اللي عملوا الحاجات دي. احنا تعبانين من ارتفاع الاسعار والحاجات دي، بس كله باين وهيقعد لولادنا ولينا قدام. اهو كل الحاجات دي على فكره ما كانتش في اسماعيليه خالص خالص. يبقى الناس اللي ما بتخرجش من البيت وتقعد بقى تقول السيسي والاسعار والرئيس والجيش عمل ايه، الجيش اكل البلد، اكل البلد في ايه؟ شايفين الطرق جميله ونظيفه ازاي؟ هو مجرد ما مثلا فترة رئيس تعدي هياخد الطريق ده معاه؟ لا، هيسيب الطريق وهيسيب لنا حاجات لولادنا ولينا قدام. نستحمل احنا شوية، احنا مش زي سوريا ولا العراق ولا اليمن ولا اي دولة حصل فيها حروب او ثورات. تمام. شايفين بقى جمال، طريق واسع وطريق مريح.
قربنا نشوف بقى هندخل بلاج ايه وهعرف. كده بقى احنا في البلاجات اهو. كده دي النورة، وهنا دي المطاعم. طبعا الجزء ده كده للناس اللي ما تعرفش، الجزء ده كان مقفول، كان مقفول ما كانش كده، بس طبعا فتحوه علشان خاطر دخلة الكوبري اللي جايه من بره دي بتدخلك على طول على البلاجات من غير حبات تستحكوا معايا بقى. هنا بقى بقول لكم انا لما بحب انزل هنا شواطئ بحب الأسرة وبحب الفيروز بصراحة. يعني الأسرة اللي هو ده وله حكايات معايا هبقى احكيها لكم. دي مطاعم، هو الأسرة بس نلف من قدام، عايزه اوريلهم اسماعيليه. كده واحنا طالعين اخر الطريق قدام اهو، احنا بنلف بقى من قدام ونرجع. تمام كده بقى احنا هنلف نرجع تاني، بس انا حبيت ايه امشيكم معايا في الشارع يعني. شارع البلاجات ده بقى بالليل متعة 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 بجد. كده بقى ايه هتبصوا هندخل بقى احنا وانا جوه ان شاء الله هكمل معاكم تصوير واحكي لكم حكايه الشط ده معانا او البلاج ده معانا. انا وبابا وماما وخالاتي كمان لينا حكايات كتير خالص فيه. لما ادخل بقى احكي لكم. كده بقى احنا دخلنا اهو شاطئ الأسرة او الفرنساوي، ناس بتقول كده وناس بتقول كده. يا حاتم هتروحوا فين؟ استنوا روح يا ماما، روح انا جايه. هنقعد بس كده وايه هكمل لكم. كده بقى احنا قعدنا اهو. على فكره الأسرة جميل جدا وهادي خالص خالص. حاتم لسه حاتم بيلعب ازاي. لا دي واحده اللي بترقص في المركب، دي واحده. شوف اللي وراكي بقى. هنا كله عادي. كده بقى انا قلت ايه اوريلكم، لكن شويه كده هصور لكم تاني. حبيبه بصوا البنات اللي جم وقالوا احنا مش لاقيين بكلاويز ولا لاقيين خلول. اهو شاطئ الأسرة اهو، الكيلو ب20 جنيه. يا عم انا مصدقاك. ايه ايوه انا 5 جنيه.
ايوه انا منهم. اه. والخلول بكام كوبايه؟ 5. كوبايه ب5. راجل كريم اهو بيحط فوق الكوبايه. ودي بقى الصدفه دي بكام؟ ودي حبيبه هاتي. هجيب لك الفلوس بقى ولا مش عايز فلوس؟ ربنا يخليك. الأسرة ده كل جمعة بابا يجيبنا كلنا وخالاتي وتيتا، كل جمعة كنا نتجمع هنا في شاطئ الأسرة، لازم نيجي. تمام. كان غير كده خالص. هو اهو دلوقتي تمام. ما كانش كده خالص خالص. حتى الرمل دلوقتي بصوا عالي ازاي والبحر هو اللي واطي. كان لا كان احنا بنبقى قاعدين مساواة المية كده مع بعض. ما كانش فيه طبعا الشمسيات اللي كده ولا عاملين مظلات حلوة خالص، لا ما كانش فيه الحاجات دي خالص خالص. وكان شاطئ الأسرة كان من أجمل الشواطئ هنا، كان تحفة بصراحة يعني. بس حبيبة بس فدي اللي انا كنت عايزه اقولها لكم، انه مش اول مره ان انا اجي شاطئ الاسره ده، لا ده انا باجي من وانا قد بنتي، من وانا قد حبيبه واصغر كمان. ودلوقتي جايبه ولادي اهو، يعني انا جايبه بنتي وانا كنت باجي هنا وانا قبل يعني قدها كده. بس اي مكان تاني بقى هنروحه طبعا هصوره لكم. هنا بقى دي الحاجات بتاعتنا اهي، ترابيزات، بس في ناس معايا مش عايزه تظهر اصلا. فهم براحتهم. وهنخرج بقى بعد شويه برضو، يعني المغرب كده هنخرج ونغير جو. تعالي يا حبيبه. حبيبه اهي جعانه يا حبيبه؟ لا ولا فطرة حبيبه دي. حبيبه دي ما بتاكلش خالص خالص، يعني لغايه دلوقتي كده. احنا الساعه كام دلوقتي؟ احنا الساعه 2:30، ما كلتش اي حاجه. شايفين المراكب دي اللي هناك؟ دي سفينه، مش مركبه، دي سفينه. جميلة اسماعيلية على فكرة، وجميل شاطئ ونضيف خالص. شايفين المية زي الفل، كأنك قاعدة كده في مرسى مطروح، اسكندرية. على فكرة اسكندرية السنة اللي فاتت انا رحتها كانت المية فيها زبالة زبالة، من اول المعمورة وستانلي وبحري كله زبالة، كأنها ما بتتنضفش خالص. كلها بقى الشعب المرجانية دي طالعة بره وزبالة كده وسمك ميت لا بصراحه اسماعيليه نظيفه جدا. كفايه ان ما فيهاش اناديل خالص لغايه دلوقتي، ما سمعناش يعني. حتى بورسعيد فيها، اسماعيليه لا. بس فشويه كده بقى انا هخرج. تعالي شويه كده انا هخرج وهصور لكم برضو اي مكان انا هروحه. فاحنا كده بقى هنروح، وهصور لكم احنا خارجين كمان من هنا، وهصور لكم احنا في الطريق، ولو عملنا اي حاجه عرفوا. خلاص. اتمنى تيجوا اسماعيليه، تيجوا شاطئ الاسره، حلو جدا جدا ومش هتندموا حقيقي. انا كنت باجي مثلا الاسره، باجي الفيروز، باجي النورس، لكن بجد انضف ميه. لا تعالوا هنا، تعالوا هنا، الاسره حلوه خالص. خلاص ان شاء الله تكون حلقه النهارده جميله وخفيفه ولطيفه، ونكملها على خير ونوصل على خير ان شاء الله. خلاص يا حبايبي، ان شاء الله ليكم معايا كمان 5 دقايق تقريبا، وان شاء الله يعجبكم. طبعا لسه في مصايف كتير وهخرج كتير بقى في الصيف وكده، وانتوا معايا. مش هروح اي مكان غير وانتوا معايا ان شاء الله. حتومه كنت عايز تكلمهم تقول لهم ايه؟ ازيكم عاملين ايه؟ احنا صيفنا، وكنت عايزه اوريكم واحنا بنعوم انا وحبيبي. ان احنا ايه؟
يسبح في البحر، هو بيحب يسبح في البحر حتومة. هو حبيبة قدام اهي، وانا بقى دلوقتي خلاص هخرج. المكان تحفة تحفة بجد. هلفلكوا بقى الكاميرا وايه. اتمنى ان يكون النهارده اليوم عجبكم، يوم لطيف خفيف، وتيجوا بقى وتعرفوني رايكم وكان عندي حق ولا لا. خلاص هلف بقى الكاميرا عشان خاطر تتفرجوا كمان. بقى شايفين ازاي شفتهم يا احمد؟ ايه لا يا حبيبي بص الطيارة طول النهار الطيران. ما شاء الله ما شاء الله، يعني في شغل جامد هنا حقيقي، يعني قوات مسلحة والطيران مش مبطل خالص. بصوا في هنا عربية اسعاف ثابتة، في كافيهات، في فشار، في مطاعم، في بصوا بصراحة مكان حلو يعني. طبعا زي ما قلت لكم ان انا كنت باجي هنا من وانا اصغر من بنتي، كل جمعة كنا لازم نكون في شاطئ الأسرة. جميل ونضيف، وطبعا اتطور جامد كمان وبقى اشيك بجد من الفيروز. يعني انا كنت باجي القرية عشان كنت بقعد، يعني اقعد لي مثلا اسبوعين 10 ايام، فكنت بكون في القرية لان هي فيها مبيت. لكن هنا مفيش، هنا شاطئ يومي كده، وبتيجي بتتغدي، بتجيبي الاكل معاكي. على فكرة مسموح انك تجيبي اكل هنا عادي خالص. حبيبة كنت عايزة تقولي لهم ايه؟ كنت عايزة اقول لهم بصوا حبيبة بقت عاملة ازاي. كنت عايزة تقولي لهم ايه يا حبيبة؟ انا مبسوطة معاهم، مبسوطة مع ان انا مبسوطة النهاردة؟ بصوا وشها عمل ازاي، حرق، وكانت لابسة طبعا مايو بيكيني فحدد جسمها كله بقى ما شاء الله. يعني انا دلوقتي هخرج، ولما اخرج بره هصور لكم كمان لحد لما اروح. وانت معايا ما يشغلنيش الناس. خلاص كده خلاص يومنا خلص، كان يوم جميل خالص والله، يوم لطيف جدا. وان شاء الله تيجوا اسماعيليه وتقضوا يوم جميل زينا كده. وكده احنا خلاص مروحين بقى، يلا نتقابل بقى في فيديوهات تانية ان شاء الله جميله زي كده. وعرفوني رايكم في الحلقه النهارده كان اخبارها ايه. يلا باي باي.